نوريكم تقدروا تبيعوا الكارطه ديال 2 دراهم ب 500 درهم. حقاش الاجانب كيبغيو يشريو المنتوج المغربي. اذا اجي معايا نوريك فين تقدروا تبيعوا الكارطه ديالنا ديال المغرب ديال 2 دراهم ب 500 درهم. هنا كيف كتشوفوا مسمنه اللي كنشريو حنا ب 2 دراهم كتباع ب 7000 ريال، 7000 ريال 33 دولار. يعني في هذا الموقع سميتو ايتسي كتقدر المنتوج المغربي تبيعو باي ثمن، لان الاجانب كيشريو وعنده طلب كبير. هنا كيف كتشوفوا الصابون البلدي، والصابون البلدي داير 200 درهم. ها هي الكارطه اللي قلت لكم، الكارطه راه هذا حاطه ب 5 دولار وواحد اخر حاطه ب 50 دولار. يعني كل واحد كيحط الثمن اللي كيناسبو هو، وبشحال غيليفري وبشحال غيدير، المهم كيحط وكاين المبيعات. كون ما كانش المبيعات ما غاديش يحطوا هادشي باش يبيعوه. راه اي حاجة مغربية ومنتوج مغربي عليه البيع. الطاجين vraiment ضحكني، والطاجين سوي 1500 درهم، 30000 ريال، 30000 ريال مغربية. يعني راه.